تاني راك سكران كيما ذاك النهار، دير روحك سكران، علاش؟ اه، انا ماشي سكران الحاج، انا على صاحي. ايه، بصح واش بيك هكذا؟ بصح علاش راك تهضر لا، معايا؟ حبيت نعترف لك حاجة اكثر من الشراب، حبيت نعترف لك كي كنت إيه صح، دقيقة برك. إلا نهضروا راجل في راجل راني معاك، الهدات وهذيك الحكايات والاخر، راك فاهم؟ واش من هدات؟ روح تفضل. شو بيك خويا؟ راح نعترف لك كيفاش كنت في الماسونيه وكيفاش جراو مورايا وكيفاش قالوا لي. يا يما. جبت لك خبر واعر باش ما حد باش خا تخرجوا دوك الاخبار باللي كي كنت مسيني معاهم راح يطرطقوهم زعما باش يبانوا نظاف. انا جيت نستعرف لك على بالي باللي انت المصداقية والامان من الاخر. ما كان حتى مصداقية والامان، انا حنا لو كاين راهو باين، لان نشوفوا فيه راهو يتعاود، هذا ما كان. خلصوني، عطاوني 6 مليار في 2000 2021، قالوا لي هاك 6 مليار شري بهم كروسه دار ونردوك star واسمك عمار ونقزق هذاك. هذه قالوها كاع الماسونيه هكذا، عمار من الدوار للدولار. والله. تحياتي للشابو هذاك.